فيكم؟ اليوم فيديو حيكون guys راح اعيش يوم كامل بلوني المفضل. طبعا وش هو لوني المفضل؟ هو اللون الاصفر. Yes guys، قبل ان نبدا الفيديو لا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناة. يلا قربنا ان شاء الله ل 400، وان شاء الله بعمل حفلة كبيرة وانتم تكونوا معزومين على حفلتي. So let's go guys. بس حابة اشرح لكم شيء صغير. اشتريت مايك، طبعا اكتبوا لي بالتعليقات قديش بتعطوا المايك، عشان كان في كتير مشاكل معي بالصوت بالموبايل. So جبت مايك، اكتبوا لي بال comment اذا منيح صوته او اغيره او ارجع للقديم. طبعا هذا هو البيت، لونته بالاصفر. طبعا هذا البيت بالتحديث الجديد. طبعا بهذا الفيديو guys عندنا كتير اشياء رح نعملها. اول شيء اللي هو guys انه نحن رح نعمل skin حلو ونسال الناس قديش تعطوه تقييم، واذا اعطونا اياه 10 منيح، اذا ما اعطونا تحت ال6 يعني مو منيح. تاني شي رح نعمله guys رح نحضر الاكل، يعني نحضر كل اكل مطلوب اكل رح نحضره. ايه وهذا هو ال skin، اكتبوا لي قديش تعطوه تقييم. Okay، فهلا خلصنا اول مهمة، يلا نروح للمهمة الثانية. مثل ما انتم شفتوا يا guys، ما حدا قدر يعبرني وبدق على الناس وما بيردوا. So هلا رح نروح للمهمة الثالثة. طبعا هلا عم بعمل اكل وكتير متحمسة انه يكون الاكل، اكيد انا فنانة ورح احط صبغة واحط اشياء كتير للاكل. يلا الاكل مطول بده 10 دقايق، خليني اروح اعمل لي شي عبال ما يصير. What's this? الفيلم كتير حلو وبيجنن، كأنه في ريحة غريبة شوي هون. صح الأكل يا أمي.